اليوم يا شباب بدنا نسوي سندويشات الدجاج الملفوفة. لفافة لفافة لفائف ملفوفة. المهم بتبلش معلقة كبيرة ملح ومعلقة صغيرة فلفل. طبعا زي دايما شوية هذول النواشف، بصل ناشف، توم ناشف، شاورما، بابريكا، يعني اي اشي عندك يا شو هذا معجون رب الفلفل، شوية لبن، بعدين خل بلسمك، شوية زيت زيتون، وبتزت اللحمة جواتها وبتنسى حالك. ضلك تحرك لحتى كله يتظبط. تحط شوية بلاستيك من الأرض، تتركه لفترة، بعدين بعد هيك نص ساعة ساعة بعدين بتحطه على الجريل. أنا طبعا ما بتفرق معي فبحطه طوالي على الجريل، فيعني كبيت البلاستيك 100% من ورا ظهر مرتي. وتحطه على الجريل بتقلبه. ما تكون الحرارة كثير عالية، تحطها بالنص. دائما خير الأمور أوسطها. بعدين بتطلع وشوف ما أحلاه. طالع. بحب مرات اضربه هيك بهدول الحدايد مشان يتفتفت شوية، لانه اصلا رح تمسكه هلا مرتي وتقعد تفتفت فيه زي كأنها بدها تاكله حبة حبة. بتفتفتهم واحد ورا الثاني. طبعا هلا طالما عرفنا انه رح نطول ورح نحضرهم كلياتهم، هاي الشغلة بتقدر تحطها بأي نوع من السندوتشات، يعني مش شرط هاي الطريقة هاي الوصفة، فتقدر تستعملها كتير شغلات. تمسك البصل بتقصه هيك بشكل طولي. مو شرط تعمله كتير صغير، بنحبه يكون بقطع كبيرة. وبتحطه بطنجرة مع شوية زيت، أو بدون شوية زيت زي ما أنت بتحبه، لحتى يحمر وشوية يدوب. بسموه بالإنجليزي كارملايزد، بس للعلم، يعني إذا حدا بحب يتفلسف. بعدين بتحط كاتشب. طبعا إذا يعني أي شيف شافنا بنعمل هالحركة هاي يمكن بكبنا بالبحر، بس مش مشكلة. شوية مايونيز بتحرك فيه اللي بدك اياه. طبعا دور على الكاتشب اللي ما فيه سكر، ودور على المايونيز اللي طالع من الافوكادو. بعدين بتشتري كمان قطعة جديدة تانية من الامازون، هاي بتحط فيها السندوتشات. يعني تقريبا كل سندويشة راح تكلفك 15 دينار او 15 15 دينار او 21 دولار حسب قديش العيار. بتحب نحط فيه كمان مرات مخلل. طبعا في عندنا مخللات عادي. اوف شوف محلاه، شوف القارب هذا. ما بعرف شو عم نسوي هون، بس بتوقع انه رح ناكل هاي السندوتشات بهالمناظر هاي. هي التراب. هاي السندوتشات بنرجع لها. فتحناهم وكل الشبيبة اجوا مدوا ايديهم، وصراحة خلصوا لنا اياهم. انا طلع لي يا شباب حبة واحدة، لانه ما لحقت حالي وكنت عم بحاول اصور الوضع. هاي اخر 2 اخذوهم مني، ما بدي احكي اسامي، بس طبعا راحوا علينا وصحتين يا شباب.